ما رأيك؟ إن الرجل قد ألجم جماعتك ولم يستطيعوا معه قولا. إنه والله يا مولاي ضال مضل وصاحب بدعة. هذه النعوت التي تطلقها كالطير في السماء لا قيمة لها عندي. أسكتوه بالحجة، ما من حجة إلا وردها عليكم. ما تقول يا ابن حنبل في قوله تعالى ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث؟ أفيكون محدثا إن لم يكن مخلوقا؟ أخطأت أيها الرجل، إنما قوله تعالى ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون، إنما هو ما يحدث الله عند المؤمنين من العلم ما لم يسمعوه، ولم يأتهم به كتاب قبله ولا جاءهم به رسول. ألم تسمع إلى قوله تعالى وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق
فعلم نزول القرآن محدث عندنا وغير محدث عند ربنا. وما تقول في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قال: ما خلق الله عز وجل من جنة ولا نار ولا سماء ولا أرض أعظم من آية الكرسي. أفيكون ها هنا خطأ أيضا؟ أولا، هذا ليس بحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إنه قول لعبد الله بن مسعود رضي الله عنه. ثانيا، اقرأ الأثر جيدا، فقد وقع الخلق على الجنة والنار والسماء والأرض ولم يقع على القرآن، أليس كذلك؟ والله يا مولاي إنه صاحب بدعة ضالة. يا أمير المؤمنين، أعطوني شيئا من كتاب الله أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم حتى أقول به. لكن الأمور لا تستقيم بالقرآن والسنة فقط، يجب علينا أن نحتكم إلى صوت العقل. عجيب أمرك، وهل يقوم الإسلام إلا بالقرآن والسنة؟ وهل نأخذ الدين والعقيدة إلا من القرآن والسنة؟ ماذا تنتظرون؟ كلموه، ناظروه. اللهم انصر عبدك أحمد بن حنبل ونجه من أهل البدع والضلالة. اللهم خذ على قلب عبدك ابن حنبل كي لا يخذل المسلمين كما خذلناهم من قبل. اللهم خفف عن أبي محنته وارحم ضعفه في شهر رمضان يا رب. اللهم كما نصرت عبدك محمدا ومن معه في رمضان، انصر عبدك ابن حنبل على القوم الظالمين يا رب. فداك نفسي يا أبا عبد الله، لقد أنهكوا جسدك وأنت صائم. لن ينالوا مني إلا ما قضى الله. سأخبر أهلك أنك بخير. لا علمت خيرا يا شفيع، جزاك الله خيرا. سآمر الحرس أن يأتوا لك بطعامك. لا أريد منهم شيئا، ولكن إن أمرت لي ببعض ماء الوضوء وكسرة خبز أكون لك من الشاكرين. وهل تكفيك كسرة خبز وأنت لم تذق الطعام منذ الأمس؟ يعينني الله إن شاء. ولكن لا تثقل علي يا شفيع، هذه رغبتي. فداك نفسي يا أبا عبد الله، لو كنت جبلا لخررت هدا على أيديهم. المؤمن مبتلى ما عاش، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. الحمد لله على كل حال.
الخلاص لإمامنا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أيها الأخوة، إن موعدنا هنا في الغد، لا يتخلفن منكم أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني لك صمت وعلى رزقك أفطرت. أشهد أن محمدا رسول الله. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. لقد أثبتت الحوادث أن للإمام أحمد مكانة عظيمة بين الناس. نعم، لو رأيتم كيف يتعاطف الناس معه لعلمتم أن الخير لا يبلى. كان الله في عون زوجه وابنه. ترى كيف هي حالهما الآن؟ بل كان الله في عوننا نحن. نعم، إنه رجل نصر الحق، فهل نصرناه نحن؟ لقد أعجبني اليوم ابن عامر الإسكافي. لقد كبر فكبر الناس خلفه. لقد خشينا أن يقبض عليه حرس أمير المؤمنين، ولكن الأمر انقضى على خير. الحمد لله. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. يا عمرو يا عمرو، تعلم رأيي في الإمام، ولكني رجل يقدر العواقب. أما أنت فيجب أن تكون أكثر حذرا. ما فعلته اليوم لفت أنظار الناس، وأخشى أن تكون عيون الخليفة قد رصدته. أردت أن يسمع أمير المؤمنين وزبانيته أن صوت الحق يجب أن يبقى عاليا، وليعلموا أن الإمام أحمد ليس بمفرده. ولكنك تلقي بنفسك إلى التهلكة يا عمرو، كما يفعل الإمام أحمد. أمير المؤمنين مشفق عليك أيها الرجل، وهو يبحث عن أوهى سبب ليقف معك، فإن تنازلت قليلا عن رأيك
وقف أمير المؤمنين إلى جوارك وخلصك مما أنت فيه. جزا الله أمير المؤمنين خيرا وجزاك مثله، ولكني لن أبيع ديني بزائل من الدنيا، ووالله لا أقول لك إلا ما قال يوسف عليه السلام: قال ربي السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. أخشى أنهم لن يكتفوا بسجنك، إنك إن لم تجبهم إلى مقالاتهم تلك قتلوك. إن قتلوني وإن تركوني سأموت. ما من أحد مخلد وأنت أعلم بذلك. إذن فأنا ميت لا محالة، إما غدا على الحق إن شاء الله، أو بعده على الباطل لا قدر الله. أبقي على نفسك أيها الرجل، ولا تقف في وجه القوم، فهم خاصة السلطان وأصحاب الرأي والمشورة. بقاء النفس بلزومها طاعة باريها. قال تعالى: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. اللهم إني أخص بهذا الدعاء عبدك أحمد بن حنبل. اللهم نور له بصيرته، واشرح له صدره، ويسر له أمره، واهدي إلى الرأي الحكيم والقول السديد، واجعل الحق في قلبه وعلى لسانه وبين يديه، وأخلص نيته لك، واجعل اعتماده عليك وثقته بك، ولقنه الحجة البالغة، وارزقه دقة الفهم وسعة العلم وحسن البيان، واجعله من عبادك الصالحين المصلحين العالمين العاملين الساعين بتوفيقك لنصرة الأمة والدين. اللهم آمين. ألا تأتي لسحورك يا ولدي؟ فقد أوشك الخيط أن يتبين. ومن له رغبة في الطعام يا أمي؟ وأبي في السجن لم يذق الطعام منذ أيام. إنك لم تذق لقمة على الإفطار يا ولدي، وعما قليل سيفوتك وقت السحور. رأفة بنفسك، فغدا أمامك يوم طويل. لا أشعر برغبة في الطعام يا أمي، لا أشعر. السحور ليس رغبة، إنه سنة نبتغي بها الأجر. لقد تعلمنا من أبيك حرصه على السنن يا ولدي. هيا بنا. يا ابن حنبل. لبيك يا أمير المؤمنين. أرجو أن تكون قد رجعت إلى نفسك ووضعت العناد جانبا. أعز الله أمير المؤمنين، إنه ليس عنادا، إنه لثبات على الحق الذي تعلمناه من كتاب الله وسنة نبيه، وما كان عليه الصحابة وآل بيته والتابعون عليهم رضوان الله. عدنا إلى كتاب الله وسنة رسوله. أين عقولنا يا ابن حنبل؟ أنتركها أم لا؟ أين قلوبنا التي نفقه بها؟
أندعها جانبا؟ ها؟ يا ابن أبي دؤاد، إن القرآن الكريم كان ينزل على قلب محمد صلى الله عليه وسلم، لا على قلبك ولا على قلبي، ولا بعقلك ولا بعقلي. وقد قال الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. إذن فقد أكمل الله لنا ديننا. إنه يراوغ يا مولاي، فإن جئناه بدليل عقلي قال ما عرفت هذا. يريد منا أن نحاوره فقط بما يتقن، أقصد الحديث والفقه. إنه أمامكم، كلموه وجهوه. اللهم كن لأبي عونا ومعينا، حافظا وناصرا وأمينا في هذا الشهر الفضيل. إلى متى سنبقى في أخذ ورد؟ أليس لهذا الأمر من نهاية؟ هل سنقضي شهر العبادة في الكلام؟ ويحك يا أحمد، والله أشفق عليك مثل شفقتي على ابن هارون. أشبني يا أمير المؤمنين، هاتوا لي شيئا من كتاب الله أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم حتى أقول به. أيها الحرس، خذوه عني. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. ماذا تريد يا ابن أبي دؤاد؟ أتيت لأمنحك الفرصة الأخيرة للنجاة يا ابن حنبل. أبقي على نفسك.
الموت في سبيل الحق خير من الحياة على الباطل. أنت هالك لا محالة إن بقيت على إصرارك. إنا هلك في كل الأحوال، وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد، إنا بدهاد. قد حلف أمير المؤمنين أن يضربك ضربا بعد ضرب، وأن يلقي بك في مكان لا ترى فيه الشمس إلا إن أجبته، فيأتي إليك ويطلق سراحك. بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. إني أرى أن نرفع هذه المحنة ونرتاح من الأمر برمته. نطلق أحمد؟ أراه رجلا زاهدا منقطعا عن الدنيا، مقتنع بما يقول. لم يفنه وعيدنا، والأهم من ذلك لا أحد منكم استطاع أن يغلبه بالمناظرة. أتعلم معنى هذا يا مولاي؟ معناه أن يصبح ابن حنبل صاحب الحق، ونصبح نحن على رأسنا مولانا المأمور رحمه الله أصحاب ضلالة. كيف؟ ألم يحمل مولانا المأمون رحمه الله العلماء على القول بخلق القرآن؟ ألم يستجيبوا له كلهم ما عدا ابن حنبل؟ يا مولاي، إن أقررت ما يعتقد ابن حنبل فسيقول الناس أنه كان على حق وما عداه كان على باطل. أجل يا مولاي، قاضي القضاة على حق. الله الله في الإسلام يا مولاي. إن غفرت لابن حنبل هذه كنت سببا في ضلال كثير من الناس، جنبك الله ذلك الباطل. لا توافقهم على ما يقولون. إن فعلت فإنك تقود البلاد إلى فتنة. لا حول ولا قوة إلا بالله. وأنت يا عجيف ماذا ترى؟ تعلم يا مولاي أن لا معرفة لي بهذه الأمور، فأنا رجل حرب وسيف. أعرف يا عجيف، أعرف، وليس أمير المؤمنين أفضل منك حالا في هذا الأمر. أني ضربت 18,000 جلدة متفرقة، صبرت على الصوت في سبيل الشيطان، فاصبر أنت يا أحمد في سبيل الرحمن. يا أبا عبد الله، إنك لست مثلي، أنت رجل يقتدى بك، قد اشرأبت أعناق الخلق إليك لعلمك وفضلك، فاتق الله واثبت لأمر الله. فإن ما بينك وبين الجنة إلا أن تقتل، وإنك إن لم تقتل تمت، وإن عشت حميدا. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اكفنيهم بما شئت وكيف شئت. قضي الأمر يا ابن حنبل. الحمد لله الذي عجل بالخلاص. أحضروه.
لم تستطيعوا الانتصار عليه بحججكم الواهية، فقررتم الخلاص منه سحقا للظلمة وأعوانهم. كلمة واحدة منك يا أحمد تكفي للخلاص. أعطني ولو عذرا بسيطا حتى أصفح عنك. إن تكن الكلمة تلك من كتاب الله وسنة رسوله قلتها، وأما ما وراء ذلك فباطل، وما وراء ذلك من خلاص. أبقي على نفسك أيها الشيخ. يا أمير المؤمنين، القرآن كلام الله، وكلام الله صفة من صفاته، فهل يستقيم أن نقول أن صفة من صفات الله مخلوقة؟ أيدرك هؤلاء عظم قولهم ومغبة رأيهم؟ تعالى الله عن افترائهم علوا كبيرا. تبا له ما أشد عناده. يا مولاي، أنت صائم وفي الشمس قائم. إمامك بك رحيم يا أحمد، فلا تعصه. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. يا أمير المؤمنين، دمه في عنقي. تبا لك، أتريد أن تغلب هؤلاء كلهم؟ دعوه على العقبين. يا أمير المؤمنين، الله الله، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل دم امرئ يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث: النفس بالنفس، والثيب الزاني، والمارق من الدين التارك للجماعة. فبما تستحل دمي؟ لا يخدعنك بكلامه يا مولاي، إنه ضال مضل كافر. ثم خطب ما يحدث يا أبا نصر. ونحن أيضا نشعر بذلك، ولكن كيف لنا أن نعرف ما يجري؟ أسوار القصر مغلقة ولا أحد يخرج من الداخل. أشعر بأن هناك أمرا خطيرا أيها الأخوة. مثل ماذا؟ لا أدري يا أبا عبد الرحمن، ليت باستطاعتي أن أعرف. إن لم يخرج من يخبرنا لا يمكن لنا أن ندري بما يحدث. يبدو أنهم منعوا الداخل والخارج إلينا حتى لا نعرف الأخبار. أرجو أن لا يكون الظلامة قد بيتوا نية سوء. الويل للظالمين إن حدث للإمام مكروه.
يا رب، لا حول ولا قوة إلا بالله. إنهم يجلدون ابن حنبل حتى الموت. ماذا تقول؟ إنهم يقتلون الإمام جلدة. الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! ماذا تفعل بنفسك؟ قل لي كلمة واحدة أعذرك بها أمام القوم. القرآن كلام الله غير مخلوق. القرآن كلام الله غير مخلوق. انظر ما الذي يجري في الخارج. أمرك مولاي. مولاي، عذرا يا مولاي، يكفيه ملامة، ربما فارق الحياة. انقلوه إلى الداخل حتى ننظر في الأمر. أمر مولاي. فكوا قيوده. كم عددهم يا عجيف؟ عددهم لا تحصى يا أمير المؤمنين. أما زال حيا؟ إنه ما يزال على قيد الحياة يا مولاي. ما العمل يا مولاي؟ الله أكبر! ماذا سنفعل أيها الخزاعي؟ الحناجر لا تردع الظالمين، إنما تردعهم سيوفنا. ننتظر قليلا، وإن لم تأتي حناجرنا بنتيجة سيكون لنا تصرف آخر. الله أكبر! الله أكبر! إن أطلقناه وأخلينا سبيله كان ذلك نصرا له ولأعوانه من أصحاب البدع. مولاي الواثق لا ينطق إلا بالحق. اقتله يا مولاي، اقتله ودمه في رقبتي، إنه ضال مضل ومبتدع. وأنت يا ابن أبي دؤاد ماذا ترى؟ أرى يا مولاي أن يخلى سبيله. ماذا تقول يا ابن أبي دؤاد؟ دع غيرك يقول هذا. أتريدنا أن نخلي سبيله وأنت أشدنا كرها له؟ إن سمعت السبب يا مولاي ينقضي عجبك. أحمد، يا أحمد، أبا عبد الله. سامحك الله يا أمير المؤمنين. ما الذي جنيته من وراء ذلك؟ هل تسمعني يا أبا عبد الله؟ أبا عبد الله؟ أبا عبد الله، أتسمعني يا أبا عبد الله؟ خذ جرعة من الماء حتى تصحو يا إمام. هيا. أنا صائم، أنا صائم والحمد لله. جرعة من الماء، فأنت توشك على الهلاك. أنا بخير.
سأكمل صومي. لا سلام إلا بالإمام. لا سلام إلا بالإمام. لا سلام إلا بالإمام. أيها الناس، أنا رسول أمير المؤمنين إليكم. يخبركم أمير المؤمنين أن أحمد بن حنبل بخير وهو على قيد الحياة، فلا داعي لهذه الحشود ولا حاجة لكم للخروج عن طاعة إمامكم وولي أمركم. وكيف لنا أن نعرف أنكم لم تقتلوه؟ أقسم لكم ونحن في شهر رمضان أن الإمام أحمد على قيد الحياة، وقد أرسلني أمير المؤمنين ليحضر معي عمه إسحاق بن حنبل ليتأكد بنفسه من سلامته. أبينكم إسحاق بن حنبل؟ هنا أنا إسحاق بن حنبل أيها القائد. ادخل معي إلى القصر لتطمئن بنفسك على سلامة الإمام وتطمئن الآخرين. عليك أن تعلم أيها القائد أننا لن نبرح هذا المكان حتى نتأكد من صحة الإمام. حسنا حسنا، أرجو منكم الهدوء حتى تتأكدوا من ذلك. تفضل معي. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. فدتك نفسي يا أبا عبد الله. ليتني كنت مكانك. اطمئن يا عم، اطمئن فأنا بخير. المؤمن مبتلى فلا تبتئس. المؤمن مبتلى، وهل من الإيمان أن تصلي والدماء تسيل من ظهرك؟ أجل، قد صلى عمر بن الخطاب وجرحه ينزف دما. ألم تسمع بقصته يا قاضي القضاة؟ وفوق كل ذي علم عليم. إسحاق! حدثي بغداد عن ذكرى إمام المسلمين رابع الأقمار في مشكاة خير المرسلين. حدثي بغداد عن ذكرى إمام المسلمين الأقمار في مشكاة خير المرسلين. وأعيدنا ضرولا نحو
حدثي بلدان